الجمهور والله انه يبغى يسمع صوتك. يا اللي في الحرايب تحسب انك قبيل، ما انت بقبيل اللي توقف دون ما جوبها. ذولا اهل العوجه اهل الوقفات زبنا الدخيل، حكامنا اللي تعتق الحكام وشعوبها. الله الله. انت صح صوتك والله. صح صوتك يا انت فاجأتني ما شاء الله. طب هذا وانت تعبان؟ اي والله اني تعبان. يعني كيف لو انك سليم معافى؟ كان اطربك صح. اعطيك تصريح من عندي، كنت اتابع صراحة لقاءاتك قبل البرنامج، كنت تجي ضيف انت في البرامج الواقعية. الله. وصراحة ادائك جميل، انا بطلب منك شيله صراحة كنت اسمعها ذيك الايام. حاضر. كنت ترددها دائما انت. ابشر. ايش؟ اللي هي الله يعطيني اسمها. معروفة هي ولا بس؟ معروفة. زد رصيدك حصريا ومجانا على شاهد، حكايات لا تنتهي.